وليه على النسوان وساعة النسوان، شفتي لتهم طويلة. يلا لك شريفة. طول بالك ابن عمي بس لا يطلع خلاك. كلها شغلة الملاية بدها ساعتين، إيه بدنا نتيسر بقى. وليه على هالطيرة؟ شو هالطيرة هاي؟ خف رجلك بسرعة على بيت أهلك يا حرمة. ركض! منين انت ويا؟ ليش عم تعيط؟ شو عبيد ابوك نحنا؟ شو جعزنا؟ ولي دير بالك ابن عمي. اخي يا اخي، خير شو في اختي؟ الحق خالك ابو شهاب عم يتعالى مع رجال بالحارة. شو الحكي يا باطل؟ لا ارجع لورا، ما حدا يقرب. حطوا هالكلاب برات الحارة. في اخت الحارة على اخت اختها، العمى بقلبن. لك ما بيفوت الواحد على الحارة الا بياكل قتلة، الا بياكل قتلة ماكنة.